احرمك الاتصال بيك حبي. طبعا يا قلبي قدام التصوير بقى هذا يقول احرمك الاتصال، بقى راح اقول له صعب. طبعا يا قلبي هذا كابوس الحلة دخل سامرة الدار، هذا الولد ما يقبل يصعد يا كابوس. وعلي جلد جديد ماكو هنا، شوف قدام التصوير احنا هنا منتظرينه صار لنا ساعة ونص. شوف يا قلبي. نايم ما يقبل يصعد. نايم keyboard هذا ابن القهوة. يكتب له اصعد اما ما نصف نقطة وحاصل. يا قلبي اخذنا قروبه، اخذنا قروبه خاوه، الله يشهد قروبه خاوه. هاي فرقة سامرة تم تثبيت عليه الكابوس الحلة العيون طيور. الله يشهد. تم الخضوع وانتهى الموضوع، تشاو. تم الخضوع فرقة السامرة، فرقة قندرة. ان شاء الله راني ثم دواويد. طبعا شباب بنص قروبهم، طلع المسؤول، شوفك ابو طلع بالتصوير، هو المسؤول هو بنفسه هذا ابن سامرة، كبير سامرة اسمه ابن التنين، شو ما يصعد كبير قندرته. ها شوفوا يا قلبي مسؤول ويخاف صار يعني. ها شوف. لا ايش قد راح بينا، ايش قد نايتين اخته. هاي كابوسنا كم هنا بقروبه حصره وهذا ما يقبل يصعد، اخذ قروبه كابوس خاوه. اخذنا قروبه واخذنا عرضه شلون ب 2014 من نوتش امه، هسه احنا شلون هنا بقروبه. تم تفليش الفرقة عليه كابوس الحلة وحيدر حسور بن الغزاليه. يلا تشاو. شوف لو طيازه ود الطيازه دخل الضوء.